واش الدراري بخير؟ لاباس الاحوال؟ كلشي بخير الحمد لله. اسمع معايا، نعاود لك واحد ستوريت باش تخرج لي هادي. نعاود لك واحد ستوريت شي مناضي. اسمع. نهار شدونا انا وعشيري البوليس، الله اكبر. شدوني البوليس. يا سيدي علاش شدونا البوليس؟ علاش تبع معايا تعرف علاش شدونا البوليس؟ باش تشوف هاد المغرب هذا شحال حاقد عليك. اسمع لي مع راسك. دينا والدري عشيري ما عرفتش، قال لي خرج وما عرفتش، قلت لي دوز خرج، ما عرفت كان فينا واحد الفار ديك الساعه خرج. ما عرفتش شكون قال لي راسو صافي خرج يو. انا نمشي نخرج ما نخسرش هذا، يخرج خسرت الهضره خرجت لي ماشي سوق انا في العائله. تفرج ولا ما تفرج؟ نقول لك تلفات لي الهضره دابا ما عرفتش علاش صح. المهم اسمع معايا وصافي، علاش انا فهمتي حليت الكاميرا مبقاش كندوي دابا بحال هكا. اسمع لي مع راسك. خارجين على الجردة ما بينا. غادي نديك واحد الجردة كبيرة حلا وجدة، عارفها ولاد الولفان هنايا؟ لا هما غادي يعرفوها. غاديين اسيدي شنو قال لي راسي؟ دير فلوق. غادي كندير فلوق. داز واحد الصطافات البوش بديت كنسب في الفيديو. ويلي عرفت النهار اللي سبيت فيه ديك السطا ما عمري سبيت حيت شي صطافت لي ديك النهار بانت ليا. ما كايناش سبان في داك الفيديو، راكش مطلع في داك الفلوق. كاينه سريو هادي، كاين السبان والسبان. ايوا صافي. هنا غاديين كنا ندوزو من واحد البلاصه نيشان غادي نخرجو. وي يقول لي يا راسي لا ما تمشيوش من تما، كتمشيو من حدا التيران ديال الوداد. غتمشي تصور تماك حدا اللوغو جديد اللي دارو، رسمو واحد اللوغو. ايوا السي الياس. هو كيقول لي لا من الطريق، كنقول لي يلا صاحبي من الطريق باغي نمشي نتصور. كيقول لي باغي نمشي نتصور. ايوا سيدي غادي باقي ما وصلناش حدا اللوغو مسكين، لا غادي يقطع داك الشاطئ وما كيلقاونا واحد جوج ديال البوليس بالطوموبيله صغيره. قال لي حيد من تما. انا صحابني كيضحك بديت كنضحك ليه في وجهه. بديت كنضحك ليه هو كيشوف خنزر فيا هو مالك. هو يمشي هو يمشي قال لنا حيدو في حالاتكم، ما بقيت كاع تصور كاع حدا التيران. بقيت تصور كاع حدا اللوغو صافي غادي في حالاتي حاضر راسي غادي صافي غادي من تما طرق الجردة. هي توقف علينا واحد صافي. عرفتي فين غادي؟ جبرك نوريك فين غادي. غنوريك اش كديروا هنايا. الشافة غادي نمشيو غادي نمشيو الجردة. اش نقول لك اش طلع يولا. طلع طلعونا. حنا ما دايرين والو. علاش طلعونا؟ قال لك كانت لونطريمون ديال الرجاء. واش انا واش انا رجاوي؟ عطاتكم جميع الدلائل بل انا ماشي رجاوي. كان عندي تليفون وريتكم والو، مبغوش يتفرقوا منك. يشدوك احبي يشدوك. وانا خارج مع الثلاثه ومن ثلاثه طلعونا صطافات وكيزيدوا بنادم كيطلعوا فيه بنادم ما داير والو كيطلع يود. انت خصك تطلع نتايا. طلع معنا الصطافات نتايا تما قصدت ما طلعت. صافي غادي ركبنا ديك الصطافيت فيها ريحة الكارو وفيها ريحة الخنز. او ماي جاد. وانا طالعو كنخرب بالضحك انا والدري عشيري بلا ما نسمع، راه معروف في الدرب عشيري. غادي كنخراو بالضحك كنخراو بالضحك. هو عشيري هو تجي الفار هو جبد التليفون. هو يقول لي البوليس راه داك التليفون شنو كدير به؟ ايوا عطاه خبره تصاور ويدخل الفيديو اللي كنسب فيه صطافي ديال البوليس. ويلي كاين الله يلعن الزمن بوكي ولاد القحاب. سيري الزوام لي ولاد القحاب. غادي نقطعها في المونتاج باش ما تسمعش العائله ولا تسمع ولا ما تسمعش، فهمتي؟ احترام ما بقاوش يتفرجوا فيها تفرجوا الاخر احتراما. هو قبل جاب الله ما عرفت شنو وقع ليه ديك الساعه، ما كملش الفيديو. نكمل لكم شي واحد 7 سنين 1000 مليار سنه الحبس. كاين عمي البوس انت راجل عمي انت جاب الله ما صيفطتيني انت كنحبك. هو غادي نويدوز واحد الشفار. ايوا في عشنا انا الحبك كوميك دابا صنطلي شنو دار لي قال لي اجي هنايا ويدير لي طريبه ويعوج الرويده. عوج خونا ويكسل والبوليس هما مكسلين وحل الباب وكيبان لك داكشي كتبدا تنقز بحال هكا. ايوا صافي صافي دبرنا على هاديك ويلي. غادي بنادم وكتبومبا بحال داكشي ديال شي فيلم امريكاني حباتهم وعشنا داك النهار. فيلم كتسمع وما واكلين والو وما دايرين والو. بقاو تابعين خونا ما شدو فيه والو. خونا فامس خونا ما عرفتش فين وصل الوقت اللي ساس باقي كيدور تما حدا بداو كيدور 5 سوايع ما كيدوروا في ديك البلاصه. اي واحد بالهم كيطلع الا العيال كاع ما كيطلعوا العيالات هما كيطلعوا الدراري. طلع يا عطلع ماشي السوق. ايوا سيدي ما شبطونا
بقينا كنتسناو تما ساعات على ما كنتسناو على قبل الفرقه ما كنشجعش انا. ايوا ما كنشجعش فرقه انايا. بقينا كنتسناو حتى سالون لونطريمون، ايوا سالون بنادم مشى سالون لونطريمون مع راسو دواش خرج فحال خرج في حالاتو بيخ، وحنا بقينا في ديك الصطافيط. ايوا بقينا في الصطافيط، مشى سخر واحد خونا من البوليس قال لي سير جيب السندويش، عطينا واحد الربعه قلنا لكم قسموا ب10 كنا في السطا. سير انت بغيت تخرج هما واكلين. بقينا شحال وحنا كندورو ديك الصطافيط حتى شي 8 فين حطونا غضربوا واحد الكعيبه ديال الفردوس كلها غادي تضرب ديك الكعيبه. خرجونا شنو سميتي ما عرفتش شنو سميتي انا، طلقت عليهم واحد السميه والله حتى نسيت عليها، الله يعطيني الادب نسيت على داك السميه اللي قلت طلقت عليها وحق الله. طلقت عليهم واحد السميه انا ويلي ما مشيتش الدري عشيري. الدري ديكنا واحد شويه ديال المسافه، فهمت شحال بعيده الطريق، ديك شويه المسافه صافي بقينا غادي على رجلينا سير وحنا وصلنا للدار. اما وصلنا للدار جات سولاتني الوالده كي داز قلت لها ناضي الوالده ايوا حضروا راسكم ايوا الله يعاونكم.